الكبة الشامية صارت سهلة كتير، لقيت هي بالسوبر ماركت، هي مجمدة ب85 جنيه، تعالوا نجربها. سعرها 85 جنيه بصراحة سعر مغري، والأعداد يلي فيها كمان صدمتني، فقلت يا ترى رح تطلع طيبة ولا لا. وبما إنه أنا بحب جرب لكم منتجات، حطيت عليها نقطة زيت بس لأنه ما بدي قلية، حطيتها بالفرن 10 دقائق تقريبا، قلبتها على كذا وش وبعدين طلعت هذا المنظر. بصراحة المنظر حلو وعجبني، ويعني طلعوا لا قليتها ولا حطيت زيت ولا شيء. وانتوا طلعوا المنظر واحكموا. بصراحة أوقات واحد إذا بده يقلي بيقلي، بس يعني أنا قلت أخف ضرر بما إنه هلا يعني عاملين دايت وريجيم. لا شيء بيفتح النفس بصراحة، وكمان ريحتها طيبة. وأول شيء يا جماعة الخير بدي دقق على قصة الحشوة واللحمة. على مستوى السعر لا تدققوا كثير على اللحمة، أنا بيهمني تكون الكبة يعني البرغل والتبلة طيبة. بصراحة أنا مسامحهم باللحمة. منتجات مجمدة يعني شيء على السريع، بصراحة لا بتفوز، يعني نتيجتها ما كانت سيئة أبدا. الحشوة من جوا كانت طيبة، بس كمية اللحمة أكيد كانت قليلة، بس طعمة البهارات والبصل كانت ظاهرة. انتوا إذا مجربين هيك منتجات مجمدة بالذات الكبة، شاركون رأيكم تعليقات وقديش قيمتوها وشو رأيكم فيها. وهيك بنكون جربنا لكم الكبة الشامية. اكتبوا لي رأيكم تعليقات، لا تنسوا تحطوا لنا لايك وشير للفيديو. كان معكم أخوكم أبو الجود، سلام.